La mia scarpa. Basta. Thank you. Solo quelli che vivono qua. الله بسم الله البنات، نبدا. رحت قضيت اليوم، شريت الحمود، شريت قلب اللوز والمقروط تاع الكوشة، وشريت خبز الشعير، ونشوف واش ندير. راني دايرة حريره ما وجدتها البارح كما راكم تشوفوا البنات، هاي ليك حريرتي، دوك نجبدها ونعاود نرحي صوالحي. اليوم راني رايحة ندير ايما بالك برك طيح لي. اليوم راني رايحة ندير طاجين تاع سكران طايح في الدروج. شفت la recette، بربي ان شاء الله يخرج لي بنين. نبدا نوجدو بسم الله. دوك نبدا معكم التحضيرات وكاع صوالح. المهم حبيت نقول لكم خليكم ايجابيات، والناس اللي ما عندهاش عادي طيبوا بالحاضر، الجود بالموجود، ونقدروا نطيبوا بواش يكون عندنا امكانيات في الدار. الحاجة البنات، راني سكرفشت البصل وراني راح نقليه مع شوية زيت، ونحط معاه الحيمات دياولي تاع الغنمي. انا درتهم مرصاوات هكذا كبار، نحطهم يتقلاو، ونزيد عليهم شوية قرفه وشوية فلفل كحل وشوية ملح، ونخليهم يتقلاو. المريقه تاعنا تجي بيضاء. L'essentiel البنات، انا ما نديرش القرفه يعني بودغ في المرقه ديالي باش ما تكحليش وتقعد لي بيضاء. راني غير نقلي، الله الله الريحة واش نقول لكم. En même temps راني رايحة نوجد الخليط ديالي. درت الفلفل كحل، القرفه، البصل، درت شوية زبدة باش تطرى لي العجينة، و bien sûr الملح، ودوك نكسر عليها حبه بيض ونوجد الكفتات دياولي ونقليهم ان شاء الله في الزبدة ولا في الزيت، ولا في الزيت بلاك. هما الصراحة في السمن ينداروا، ولكن انا حنديرهم نقليهم في الزيت باش يجوا خفاف شوية. راني وجدت الوسمو تاعي ال viande hachée ديالي، دوك نقليها ومن بعد تيكا نقطع دركا الباذنجان. انا حريرتي راني رحيتها، درك نقطع لها، يعني راكم تشوفوا الدجاج اللي كنت فتتو، ودوك ندير لها تاني الحمص ونزيد لها شوية راس الحانوت والكرويه، ونخلطها ونخليها تزيد يعني تتلق شوية ويتخلطوا مليح البهارات اللي فيها العطريه يعني، وخلاص. وبنينه تبان وجاتني ثقيلة malgré que انني ما عقدتهاش. وندير لها القارص انايا في التسربيه باش تبقى لي au moins اليوم وغدوه ما تدورليش. وراني نخمم est-ce que ندير لها قرن الحار ولا لا. لا مشكيتش، parce que انا راس الحانوت ديالي حار شوية. البنات على بالكم هاد الحشوه تاع واش؟ هاد الحشوه تاع ورق الداليه. رحيت البصل، رحيت الدجاج. هذه وصفة تاع اليونان، صدقوني خير من تاع السواره وخير من تاع اللبنانيين وخير من تاع تركيا. ما نقدرش نقول لكم خير من تاع الجزائر، parce que الجزائر هي عندي المخيره كاع في العالم، I'm sorry. المهم بنينه grave هذه تاع اليونان. شوفوا واش فيها: البصل، الدجاج، هذا ال dill مانيش عارفه كيفاش يسموه، ال dragon foil هكا، مع المعدنوس، ودرك وكاس ونص زيت زيتون. تسحق بزاف زيت زيتون. دوك نقليهم شوية ونزيد نحط فوقهم الروز، نقليهم معاهم ونزيد فوقهم زيت زيتون والقارص، ومن بعد كي نجي نلويهم ان شاء الله نوريه لكم في الفيديو الجاي، ماشي في هذا الفيديو. بنينه grave. En même temps ما قدرتش نصور لكم وانا نخدم. En même temps البنات، شوفوا واش شريت، قلب اللوز. En même temps وجدت وصفه البوراك، مازال ما كملتهاش، يعني لازم نحركها مليح مليح ومن بعد نعاود نرجعها شوية فوق النار parce que بردت لي كي حطيت الفرماج. وصفه البوراك تاع la béchamel، وما لقيتش الفرينة، درتها بالمايزينا، يعني الزبدة المايزينا، حتى حمصتها شوية ومن بعد زدت الحليب. انا نخدم الحليب ب la béchamel باش تخرج لي ما فيها حتى grumeaux، بشوية حتى تشرب هذاك الحليب، نزيد بشويه، والحليب يلزم دائما يكون دافي وعيني ميزاني. المهم la béchamel ديالي ما فيها حتى هذو الفرماج وكاع وبردت. المهم ويلزم تجيني شوية جامدة parce que في البوراك نحطها في ال four. هذه الوصفة تاع البوراك انا نعشق فيها عشقه، بيشاميل دجاج وفرماج. والملح bien sûr، الفلفل الكحل، واللي عنده جوز الطيب يدير جوز الطيب، بزاف بنينه. En même temps راني نوجد في طاجين تاع سكران طايح في الدروج. Alors البنات، انا اول مرة ندير هذا طاجين سكران طايح في الدروج. كليتو بصح انا نطيبتو jamais. بنات، انا اول مرة ندير طاجين سكران طايح في الدروج. انا كليتو بصح اول مرة نطيبو. بنين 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 يبان، ما على باليش، ودوك نشوف. هما قالوا لي قطعي الباذنجان شوية ثقيل مش رقيق. ودرت الحريره واني نوجد في لاتاي، مبقاش بزاف على الاذان. البوراك في ال four البنات، نقللو شوية الزيوت. درتو كما قلت لكم غير بالدجاج، la béchamel وال fromage، الملح، الفلفل، وهذاك ما كان. و la béchamel تاعنا bien sûr الزبده، الفرينة ولا لا اسمها هذيك la maïzena وكذا. نشوفوا طاجيني سكرين طايح في الدروج، سناو نمسحوه. بوه، سكران طايح في الدروج، سكران طايح في الدروج، سكران طايح في الدروج. الله الله، ديك المريقه البيضة شحال بنينه بالقرفه، الله الله. شوفوا راني مازلت وجدت، يعني قلت لكم لازم نقليها mais ما عنديش الوقت parce que باش نعمر صباعتين تاع الداليه ça prend du temps، ça prend vraiment du temps. رمضان بدا يقدم والمواكل تاعنا بداو يقللو. هاي لك طاجين تاعي وجدتو، البوراك تاعي، الحريره، وهذا مكان، هذا مكان، هذا مكان، هذا مكان. وصحة فطوركم، ونشوفكم ان شاء الله في فيديو غدوه ان شاء الله.